في ال box تاع posez-moi une question، les questions كاع راكم تحكوا على نفس الحكايه، وانا ما نحبش نجبدها بزاف هاد الحكايه خاطر عييت، صح عييت، بصح الناس ترغمني باش نحكي. دوكا نتوما تحبوا تفهموا، انا نفهمكم. هما دايما يجبدوا لي الحكايات كيما شفتوا باللي بعثوا لي احلام شوفي رانا كاع هنا. donc هما يفكروني في هاد الحكايه. انا راني عييت، انا راني ن avancer في حياتي، انا عندي مسؤوليات، عندي امور بزاف في حياتي نديرهم، عندي بزاف اشياء نشاركهم معاكم. راح نفتح لكم باذن الله، باذن الرحمن نفتح لكم بيبان. بصح هاد الامور الله غالب ما يحس بالجمره غير اللي كواتو. دوكا كي تضربي انسان في الوجع تاعو تعصريه، حتى ما تستناش انه ما يسيلش الدم، يسيل. هذا ما كان.